Salam alaikum. Donc, Adi, c'est la quatrième vidéo de la série du contrôle de gestion, au top la partie de la gestion budgétaire. Donc, déjà, je finis les vidéos précédentes ou les radicaux en description de la vidéo, bien sûr, qui m'a l'air. Je finis tout d'abord, c'est quoi un budget? Je finis là, je reste dire les prévisions les ventes, là, je reste dire les prévisions les budgets. Je finis les types ou bien les catégories les budgets les qui dans l'entreprise, ainsi de suite. Ou je finis la méthode des moindres carrés, qui fait que je prévoir ou qui fait que je tour les ventes. بهاد la méthode هادي وشفنا حتى la méthode ديال les coefficients saisonniers simples bien sûr واللي قلنا انه la méthode ديال les coefficients saisonniers سواء كان simple او لا moyen او لا trend ou bien par ajustement ولا ما يعني كل واحد كيفاش كيسميها. الوغ الهدف من هاد لي ميثود هادو ديال لي كوفيسيون سيزونيي هو اننا نهرسوا دوك لي بيرتورباسيون اللي كيوقعوا من فصل لفصل. سيتادير شنو مثلا بالنسبه لا ميثود دي موندغ كاري كنستعملوها فاش كتكون واحد لا توندونس لينيير. مثلا بغينا نتوقعوا لي فونت ديال العام الجاي جلوبالمون لي فونت انويال صافي دونك ما كاين حتى شي مشكل نقدروا نتوقعوهم بلا ميثود دي موندغ كاري الا كانوا هاد لي فونت هادو او الا كانوا هاد لي زوبسيرفاسيون كيمثلوا واحد لا توندونس اللي هي لينيير. اوكي وديجا شفنا هادشي في لا فيديو الثانيه. الوغ وشنو قلنا اخر؟ عطينا واحد المثال ديال واحد لاوتيل في لا فيديو بريسيدونت. قلنا مثلا واحد لاوتيل كتكون لاكتيفيتي ديالو فورت في الصيف مثلا وكتكون عيانه في دي زوتر سيزون. دونك الا توقعنا واحد لو شيفر دافور بيان واحد لو فوليوم دي فونت انويل مثلا العام الجاي قلنا غادي نرياليزيو 1000 يونيتي ولا 1000 درهم مثلا. هذا غير مثال. ما يمكنش ناخذوا هاد 1000 درهم هذه وغادي نقسموا على 12 وغادي نجبدوا لو فوليوم دي فونت او بيان لو شيفر دافير مونسويل. هذه غلطه. هذه سي اون موين بيان سور. علاش؟ لان ما خديناش بعين الاعتبار التغيرات اللي كيوقعوا من فصل لفصل او بعض الاحداث اللي كتاثر على الانشطه ديال هاد لونتربريز هذه وبالتالي ديك لا بريفيزيون ديالنا ما تكونش بيرمانون ما تكونش بيرتينونت bien sûr ou la performante. Donc c'est pour ça كنستعملوا هاد la méthode ديال les coefficients saisonniers simple ou la moyen ou la ديال trend ainsi de suite باش نهرسوا هادشي هذا باش نعرفوا بالضبط او باش ناخذوا بعين الاعتبار هاد التغيرات اللي كيوقعوا من سيزون لسيزون وناخذوا بعين الاعتبار dans la prévision de volume des ventes bien sûr. دونك في هاد الفيديو غادي نشوفوا المويان. دونك ديجا شفنا لي كوفيسيون سيزونيي سامبل وكانت الخدمه فيهم يعني سهله بزاف ونفس الشيء بالنسبه لي كوفيسيون سيزونيي مويان. دونك يكفي انكم تردوا معايا البال في هذا المثال هذا تقريبا نفس المثال اللي ديجا خدمنا عليه ومي في هاد لا ميثود في هاد ليبيزود هادي غادي نخدموا على لا ميثود ديال لي كوفيسيون سيزونيي مويان. Alors, considérons les ventes trimestrielles de l'entreprise PDA pour les 3 années passées, c'est-à-dire ان هاد لونتربريز هادي مثلا عطاتنا لي فونت ديالها تريمستريال 2018 2019 2020 مثلا تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 سيتادير من كل 3 شهور شحال غياليزات. الوغ كما كتشوفوا هنا ان يعني لو فوليوم دي فونت ماشي بحال بحال. مثلا في التي جوج كيكون هابط شويه صافي هو الصغير كاع. باغ كونطخ مثلا تي 4 كيكون طالع مزيان. الوغ دونك خاصنا دابا ناخذوا بعين الاعتبار هاد التغيرات هادو باش نتوقعوا شنو باش نتوقعوا لي فونت تريمستريال ديال 2021 صافي. تو دابور خاصنا معطيات. المعطى الاول هو خاصنا نلقاو لي كوفيسيون سيزونيي موين خاصنا نحسبوهم بهاد لي دوني هادو. هذا من جهه اخرى خاصنا نجبدوا لو فوليوم دي فونت تريمستريال ساشون كو يعني لو فوليوم دي فونت انويل هو 600 يونيتي. سيتادير حنا في 2021 غادي نبيعوا 600 يونيتي. يمكن لقيناها بلا ميثود دي موندغ كاري ولكن الوغ ما عرفناش شحال غادي نبيعوا في كل تريمستر بيان سور. الا غادينا 600 وقسمنا على 4 دونك هذه 150 هذه غلطه. بوركوا باسكو هذه سي اون موين صافي. دونك شنو غادي نديرو خاصنا ناخذوا بعين الاعتبار لا ميثود دي كوفيسيون سيزونيي موين ولا سامبل كما شفنا ديجا باش ناخذوا بعين الاعتبار هاد التغيرات اللي كيوقعوا من تي لتي من تي 1 لتي 2 لتي 3 في كل عام بيان سور صافي. اوكي دونك دابا غادي نشوفوا لا سوليوشن بيان سور. اول حاجه كونسيرنون لي كوفيسيون سيزونيي موين طريقه سهله بزاف. المهم يعني عندكم هاد الطابلو هذا كما ديجا قلنا هادو هما لي شيفر دافير او بيان لي فوليوم دي فونت باردون تريمستريال. الوغ دونك غادي نحتاجو
غادي نحتاجو جوج ديال لي دوني باش نحسبوا لي كوفيسيون سيزونيي مويان. لي دوني او لا دوني الاولى، المعطى الاول هو لا مويان دو لا بيريود، الحاجه الثانيه هي لا مويان جينيرال. صافي، شحال كتساوي لا مويان دو لا بيريود؟ شنو كتعني؟ سيتادير مثلا في هاد 3 سنين هادي شحال في المتوسط غياليزينا في تي 1 في التريمستر الاول. في هاد 3 سنين هادي الفايته شحال في المتوسط غياليزينا في تي 2 انسي دو سويت. سيتادير شنو؟ 150 زائد 140 زائد 130 مقسوم على 3. صافي، سيتادير داكشي اللي غياليزينا في تي 1 ديال 2018 زائد تي 1 ديال 2019 زائد تي 1 ديال 2020 غادي نقسمو على 3، غادي نعرفوا المويان ديال تي 1. بالنسبه للتي 2 عاوتاني داكشي اللي غياليزينا في تي 2 2018 تي 2 2019 و تي 2 2020 مقسوم على 3 غادي نلقاو 80. دونك تقدروا تنوطيو هاد الغولاسيون هادي غادي تحتاجوها، لا مويان دو لا بيريود تي 1 مثلا، وتقدروا تعوضوا تي 1 بالتي 2 بالتي 3 انسي دو سويت. وإلا كانوا هاد لي فونت هادو مونسيوال سيتادير جونفيي فيفري مارس افريل نفس الطريقه. صافي، سيتادير الشهر جونفيي من 2018 جونفيي من 2019 جونفيي من 2020 مقسوم على 3 باش نعرفوا لو موا دو جونفيي في هاد 3 سنين هادي شحال غياليزينا فيه في المتوسط بيان سور. دونك سي سا كيما كانت مونسيوال سيمستريال تريمستريال كتخدموا بنفس الطريقه، يعني لو ميكانيزم كيبقى لو ميم، غير هو على حساب يعني هاد لا فونتيلاسيون كيفاش دايره بيان سور، يعني على حساب واش تريمستريال او لا مونسيوال او لا سيمستريال. دونك سي سا مزيان. يعني اول حاجه هي كنحسبوا لا مويان دو لا بيريود. دونك مثلا هنا 140 هنا 80 هنا 170 هنا 190 مثلا فادي ديال 190 تقدروا تاكدوا 180 زائد 190 زائد 200. دونك لا مويان هي 190. اوكي، هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه هي لا مويان جينيرال. دابا شحال كتساوي لا مويان جينيرال؟ كتساوي لي فونت ديال 2018 زائد لي فونت ديال 2019 زائد لي فونت ديال 2020 مقسومه على 12. اوكي، عطوني نوريكم دابا شنو لي فونت ديال 2018 هما شنو؟ هما تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 ديال 2018 كامله. دونك لو توتال هو 560. داكشي علاش حسبنا هنا التوتال. هنا 2019 570 هنا 2020 610. ما غاديش نديروا هادي زائد هادي زائد هادي وغادي نقسموها على 3 باش نلقاو هادي، لا هادي غلطه جدا. دونك علاش؟ لان هاد الطريقه هادي كنعتمدوا عليها في لا بيريود. دابا حنا ولينا كنهضروا على عام، ما بقيناش في هاد لا بيريود ديال تي 1 تي 2 تي 3 انسي دو سويت. دونك سي سا. الوغ شنو غادي نديروا؟ غادي نجمعوا هادو ديال 2018 كاملين، هادو ديال 2019 كاملين، هادو ديال 2020 كاملين. صافي، بمعنى اخر يعني لو توتال ديال هذا ولو توتال ديال هذا ولو توتال ديال هذا، وغادي نقسموه على 12. منين جاتنا هاد 12 هادي؟ وغادي نوريكم على حساب كل عام وشنو كاين، اولا على حساب يعني لا فونتيلاسيون كيفاش دايره. دونك 12 هادي منين جاتنا من شحال من تي شحال من تريمستر كتكون في العام. دونك 4 1 2 3 4. شحال من عام خدينا بعين الاعتبار؟ 3 سنين، 3 في 4 دونك هي 12. صافي، سوبوزون حنا خدامين غير في عامين 2018 و 2019. شنو غادي نديرو هنا؟ غادي نديرو 8، غادي نديرو 8 سيتادير 1 2 3 4 فوا 2 هادي وهادي. دونك هنا غادي نديرو 8. سوبوزون حنا خدامين على 5 سنين 1 2 3 4 وغادي نديرو فوا 5. دونك هنا غادي نديرو 20. سي سا. اوكي، على حساب العدد يعني شحال من تريمستر كاين في هذا يعني الطابلو هذا. كاين التريمستر الاول الثاني الثالث الرابع من كل عام، يعني 4 في كل عام، دونك 12 في التوتال. سوبوزون حنا خدامين بمونسيوال سيتادير 12 يعني 12 شهر 12 شهر 12 شهر، يعني غادي نديرو 12 فوا 3. صافي، 12 زائد 12 زائد 12، يعني هنا غادي نقسموه على 36 بيان سور. وهنا غادي نديرو لو فوليوم دي فونت كاملين، يعني كنجمعوا داكشي اللي رياليزيناه من التال الاولى حتى للتال الاخرى وكنقسموا على لو فوليوم على شحال من تي كاينه في هاد لا سيري هادي بيان سور. اوكي، داكشي علاش كتسمى لا مويان جينيرال، سيتادير اون مويان شحال غياليزينا في كل تي، في كل تريمستر اولا في كل سيمستر اولا في كل شهر، يعني كيما كان افريل ماي جوان. دونك كيما كان داك الشهر شحال في المويان غياليزينا فيه. باغ كونطخ هاد لا مويان ديال لا بيريود مثلا جونفيي شحال اون مويان غياليزينا، شحال في المتوسط غياليزينا فيه في 3 سنين، شحال في المتوسط غياليزينا مثلا في فيفري دورون هاد 3 سنين هادي. باغ كونطخ لا مويان جينيرال هي شحال رياليزينا في اي شهر كيما كان. سي سا. اوكي، دونك هنا مثلا لقينا لا مويان جينيرال هي 145. هنا لا مويان مثلا ديال لا بيريود 140 80 170 190. دابا غادي نحسبوا لا كوفيسيون سيزوني مويان. دونك سيتادير غادي نديرو 140 على 145.
بمعنى شنو لا موين دو لا بيريود شحال كتمثل من لا موين جينيرال. هنا مثلا كتمثل 0.97، هنا كتمثل 0.55، هنا كتمثل 1.17. سيتادير ان داكشي اللي كان غياليزيوه في تي 3 مثلا، باردون تي 3 مثلا كان غياليزيو واحد الموين اللي كتمثل 1 فوا فيرغول 17 ديال لا موين جينيرال. صافي اون فوا ديال فوا فيرغول او بيان فيرغول 17 ديال لا موين جينيرال. سي سا نفس الشيء بالنسبه مثلا تيكات. الا خدينا تيكات مثلا 1.31، سيتادير اون فوا فيرغول 31 مره 31 مره 1.31 مره ديال لا موين جينيرال بيان سور. سي سا اوكي. وهنا خاصكم تلقاو في توتال 4. الا ما لقيتوش توتال 4 راكم غالطين. منين جات نهضر 4 هذه 4 ديال لي تريمستر بيان سور، سيتادير تي 1 تي 2 تي 3 تي 4. كون خدامين بالشهور مثلا خاصكم تلقاو 12، كون خدامين بلي سيمستر خاصكم تلقاو 2. سي سا اوكي مزيان. دونك احنا حسبنا الكوفيسيون سيزوني موين، دونك تقدروا ديروا بوز لا فيديو وخدموا التمرين باش تفهموا مزيان. دونك هذا من جهه. دونك دابا غادي نشوفوا لا كيسيون الثانيه. شنو عندنا مثلا هنا؟ قال لك déterminer les volumes des ventes trimestrielles pour l'année 2021 sachant que le volume des ventes annuel est de 600 unités. c'est-à-dire شنو؟ c'est-à-dire حنا توقعنا باللي غادي نبيعوا 600 يونيتي في العام. هذا توقع، دونك يمكن لقينا بلا ميثود دي موندرو كاري ولا شي ميثود. المهم هذا توقع كيبقى سنوي. صافي اوكي. بغينا دابا حنا نعرفوا شحال شحال ممكن نبيعوا في تي 1، شحال ممكن نبيعوا في تي 2، شحال ممكن نبيعوا في تي 3 انسي دو سويت. الوغ الا خدينا لو فوليوم انويل وقسمناه على 4 اوتوماتيكمون خطا، هذه كتسمى اون موين. سي سا. الوغ سيتادير ما خديناش بعين الاعتبار لي بيرتورباسيون بيان لي فارياسيون اللي ممكن يكونوا او نيفو ديال لاكتيفيتي من عام لعام او لا من من شهر لشهر او لا من سيزون لسيزون انسي دو سويت. سيزون سيتادير فصل لفصل ماشي 6 ديال الاعوام. اوكي دونك شنو غادي نديرو هنا؟ اول حاجه غادي ناخذوا هاد السي اس ام سيتادير الكوفيسيون سيزوني موين، غادي نحطوهم هنا لي لو توتال ديالهم كيساوي 4 بيان سور. دونك بالنسبه لي فوليوم دي فونت تريمستريال ديال 2021 شنو غادي نديرو؟ غادي ناخذوا هادو كيساويو، يعني هاد لا ريلاسيون غادي عقلوا عليها نوطيوها مزيان. سي اس ام سيتادير الكوفيسيون سيزوني موين ديال تي واحد. صافي حنا دابا في تي واحد ديال تي واحد فوا 600 على 4. علاش هاد 600 هادي غادي نقسموها على 4. صافي دونك سيتادير الكوفيسيون سيزونيي فوا 600 على 4. صافي اوكي. يعني هذيك تقريبا داك الموين ديال اللي لقيناه، الكوفيسيون سيزونيي موين اللي لقيناه فوا لا موين ديال لا بريفيزيون ديالنا بيان سور العام الجاي. دونك سي سا. الوغ الكوفيسيون سيزوني موين ديال تي 1 فوا 600 على 4، دونك هي 0.97 فوا 600 على 4، دونك كتعطينا 145.5 يونيتي. سيتادير في 2021 في تي 1 غادي نبيعوا من المتوقع غادي نبيعوا 145.5 يونيتي. هنا عاوتاني 0.55 فوا 600 على 4، دونك 82.5 انسي دو سويت. صافي يعني نفس الطريقه بطبيعه الحال كناخذوا الكوفيسيون سيزوني موين ديال ديك التال اللي بغينا نحسبوا كنضربوا فيها 600 على 4. صافي هادشي الا كنخدموا تريمستريالمون. الا كنخدموا سيمستريالمون فغادي نديروا 600 على 2، سيتادير جوج ديال لي سيمستر اللي كيكونوا في العام. الا كنخدموا مونسيولمون فغادي نديروا 600 مقسومه على 12. سي سا اوكي. وغادي نلقاو يعني لي ريزولطا ديالنا اللي تقريبا كيكونوا متشابهين مع دوك لي ريزولطا ديال لي كوفيسيون سيزونيي سامبل بيان سور. لو توتال خاصنا نلقاو 600 سيتادير 4 فوا 600 على 4، دونك غادي نختزلوا ب 4، دونك كتبقى لنا 600 يونيتي حيتاش هي التوتال اصلا هي اللي غادي نغياليزيو في العام كامل ديجا تحطات. صافي يعني الا جمعتوا هادو ما لقيتوش 600 راه عندكم شي خطا هنا. الوغ غادي نشرح واحد المساله اللي ديجا شرحت لها في لا فيديو بريسيدونت. الوغ دونك بلاتي هنا مثلا دونك غادي نشوفوا مشيت بعت بزاف. دونك كونسيرنون هاد لا كوريكسيون هادي علاش خدينا هاد العوام كاملين مثلا في هاد لا موين جينيرال، علاش خدينا لي فوليوم ديال 2018 و2019 و2020 راه شرت لها في لا فيديو بريسيدونت الا بقيتوا عاقلين. دونك خدينا هادو كاملين باش نحددوا لا بريفيزيون ديالنا او بيان لا موين جينيرال ديالنا، حيتاش ممكن في العام ديال 2019 2018 ولا 2019 المهم شي عام كما كان في هادو ممكن يكون ان ايفينمون اللي هو اكسبسيونيل بحال كورونا فيروس مثلا، وبالتالي غادي ياثر على الانشطه ديال لونتربريز على المستوى
ديال النشاط ديالها. الوغ الا خدينا غير عام واحد مثلا، لا موين جينيرال خدينا غير عام واحد، هنا عام واحد هنا عام واحد، فممكن داك العام اللي خدينا يكون فيه شي ايفينمون، شي حدث استثنائي اثر على الشركه سواء ايجابا او سلبا، وبالتالي دوك التوقعات ديالنا ما غاديش يكونوا بيرتينونت بيان سور، ما غاديش يكونوا ناجحين 100%، ما غاديش يكونوا منطقيين. سي بور سا باش نتفاداو اي ايفينمون، باش نتفاداو دوك التغيرات اللي كيوقعوا من فصل لفصل، من شهر لشهر انسي دو سويت، فكخصنا ناخذوا لو توتال بيان سور. دونك سي سا هادشي اللي كاين. في لا فيديو بروشين غادي نشوفوا لي كوفيسيون سيزونيي بلا جوستومون صافي. من بعد غادي نشوفوا لا ميثود دي مويان موبيل سونطري، وغادي نساليو لو بودجي ديال يعني في لا تخوازيام فيديو من بعد هذه غادي نساليو ان شاء الله لو بودجي ديال لي فونت، وغادي ندوزو لا فيديو لو بودجي ديال لا برودكسيون. دونك جيسبر انكم فهمتوا هذه القضيه هذه. الوغ سي vous êtes intéressé bien sûr تابوناو باش يوصلكم دي زوتر فيديو بطبيعه الحال، و بون كوراج بور تو الموند. تهلاو.